طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا حجي الحمد لله ربي سبحانه وتعالى عدمت عنا يقولنا نقولاتنا شحن 447 هجرية بتحنا مالتيو زي حجي زلنا شهر محرمي. سلازي انتاي مالتي شهر محرم زبل أشهر الحرم زبهالا اللوانا أشهر الحرم كم دماني أبزا شهر محرمين تتصوم معالتلاتنا بزعبو إن شاء الله لما مشيت كنرينا مالتي. أولا فضل الأزمنة وعلو منزلة المحرم. قل معالتات وكمون ورحق فونخئل ربنا عز وجل دمرتو زبلتو جزيتات له. فضل الأزمنة ربنا عز وجل كل أمور أبو الدنيا دلو معلت مقصر ديو صحي ديو ورح ديو نحنا دينا كلاتنا مخلوقنا رب سبحانه وتعالى إنا كن فيكون له ربنا عز وجل كل دلا يتدبريو. لكن مسؤ ربنا عز وجل ناتو دليت ناتو حكمة دما نقل جزيتات يبلطو مالتي كمتي كابدك سبات زمرصو كموين كاب جزيتات دمرصو له مالتي. ربنا عز وجل كاب دك سبات أنبياء رسول صالحين أولياء شهداء دمرصو مالو. كم دماني كاب جزيتات دماني أشهر الحرم لنا رمضان لنا عشر الأول من ذو الحجة له. زي تادما ليلة القدر وين أب عمد حنت جزي زلا زي ربنا عز وجل زمرت أيو وزو كل زجبر ربنا عز وجل للامتحان والابتلاء. نتي ربي زمرت نتي ربي أنا فتيه إزبله نعون فتودو أين فتون حرايلنا نمئززدو أين مئززن نعود راح يتفتنا نبر نرب سبحانه وتعالى ناتنا عبادة ديو ناتنا صلوات ديو ناتنا أي شيء نقبره سلطان نيربي عظمة نيربي بناتنا دوسخ يكونن. كل بني آدمين على قلب رجل واحد كم حنت لب خوينهم تدكفروا كلاتهم تخيدومين كم ملك نيربي زقود ليلن. لكن ربنا عز وجل له الحكمة نتي جزيتات بعلو زخلقو زي عندما نجد تمرز أن بايلو ما دمرز أنا له. فإن لله عز وجل في دهره نفحات أبزي جزيتات زكايرلو نيرب سبحانه وتعالى رحمات الجبر لنا دماني علنا من أحسن اغتنامها سعيد. نتي رب زمرصو نعو بتتقم سب زي سعيد كوينو. ومن أعرض عنها خسر وندم. حقوه بو زقدف دماني خسرو يترف مالتيو. ومن هذه النفحات كابتي رب العالمين زمرصو زبلصو حادن تايو شهر الله المحرم. شهر الله المحرم شهر محرمي أول شهور السنة الهجرية. مجمريا مقصريت ناي أوارح زلاتنا كاب عمت مالتيو محرم يا مالتيو. وأحد الأشهر الحرم التي عظم الله شأنها في كتابه. ربنا عز وجل أب كتابناتو نتن أشهر الحرم بلج أخم زلون قليتولنا ورفع منزلتها نبيه صلى الله عليه وسلم في سنته. نبينا محمد دماني ناتن درجات الدماني أبسطنا قليت أمولنا. وأفضل الصيام بعد صيام رمضان شهر الله المحرم. الزبالة الصيام دحر رمضان أبينا ورحيو انت دائلك أب شهر الله المحرم.
كما قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم زبالة الصيام دحر رمضان أو شهر الله المحرم لتصوم صيام نسيت دبالة إلهم ولما كان يوم عاشوراء من أعظم أيام الشهر كابتن أشهر الحرم دماني عاشوراء دما تازبالة كوينا وكان فيه من القصص والعبر ما يرسخ العقيدة أبزي شهر الله المحرم عابي تاريخ دتسرح اللؤو نتي تاريخ دمان ترأستن تنكاري خايو دماني يرسخ العقيدة عقيدة ناتنا إمنت ناتنا توحيد ناتنا قد كدبل كمزلنا دما عابي تمرت نوستو اللؤو ويثبت الإيمان نتم أهل الإيمان كل جزية تجمعات شكرات ولا كنت مسأكم أبصلاتي ثبات يدلي قتل كما قتصال يدلي قتلو دمان دقتصل سب دماني وتصيت ناتوين انتاي كم زخون دماني أبزي شهر المحرم زترخبت نسو عبي تبرتيو عبي درس من دروس الإيمان ناي إيمان درس نوسدو أب شهر المحرم لنا كابينا يتيلنا من قصة فرعون وموسى عليه السلام فرعون أكايدون تناتو تعبيتن زقبرو زنبرن ناي موسى عليه السلام نبي الله كلم الله دماني ناي كلت يوم كترين كلخا أبتي إيماناتك قد كتبل كمزلكا إذا الدنيا زيها ناي دار امتحان ابتلاء رب العالمين بقى حسم دلاي خقبر زخائليو كوني لو يزودو لكن قالو ربنا عز وجل اختبار امتحان دساقيو سبات زقتلو سبات شهداء إلو رب العالمين كمرس أمزدليو له كل ذي حياة الدنيا مسني أنبياء تتحازز التقايد كله دروس وعبر نستنتنلون نمهارلون يوم بقر شهر الله المحرم دبهال المحرم هو أول شهور السنة تقدمت كابتن أشهر الحرم محرم يا مالتي وأحد الأشهر الأربعة الحرم كان أربعة اللوانا أشهر الحرم زبهالا كابتن تقدمتي محرم يا وقد سمي بالمحرم تأكيدا لتحريمه محرم كابتن أشهر الحرم يا نساد ماني محرم دماني تباهلا تسوي عزلا نتحرامنت ونتخل كل زقنا نجر زيادة تترر مالتي ولذلك إمام الطبري رحمة الله عليه كابتن مفسرين انتايبلو سمي المحرم إذا محرم تباهلا زلاكوني لتحريمه منذ الجاهلية قدم جميل كونا بجزي جاهلية خي ترفوين حرما زلوا كبر الزلوا وكانت العرب تعظمه عرب أب جاهلية زنبورون كبرت عبيته بونيروم يوم وتحرم فيه القتال أبتي ورحتي أشهر الحرم قتال موقعوين وقت أطو يبولون يرم كبرتي لهم وقد أضاف النبي صلى الله عليه وسلم إلى الله نزا شهر محرم رب النبي عليه الصلاة والسلام شهر الله المحرم لهم نابربي أتسقع ما نزا ورحزئة كل أشهر نيربيو لكن زي شهر الله هاي لما نبي عليه الصلاة والسلام وهذه إضافة تشريف وتعظيم شرف كم زلوا كبرت كم دلوان عبيت كم زلوان زردي مالتي ولذلك إمام النووي أب كتابهم وهذه إضافة تشريف وتعظيم يقولون زي شهر الله المحرم زبولوه نبي عليه الصلاة والسلام كبرت نيزاور حزيا عباي مخانا مالتي طبعا الأشهر الحرم 4 اللوانا بتغلال لا ربنا عز وجل إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا له 10 أوارح اللوا منها 4 حرم له كابات دماني 4 محرم زخنا اللوا أب سورة التوبة مبل 36 آية زيادتنا مالتيو والنبي عليه الصلاة والسلام نتا ربنا عز وجل إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا تقولوا أب حديث النبي عليه الصلاة والسلام السنة 12 شهرا له تعامت زبها 10 خلط ورحيو
منها 4 حرم كاباتن دماني 4 حرم اللوا إلهم 3 متواليات تسلسته بحسب تختاتي لنزخدائن ذو القعدة ذو الحجة محرم ورجب مودر الذي بين جماد وشعبان أمانقو جماد شعبان ركب دماني رجب نبينا فلي لا مزيالات تنسلستقن تختاتي لنمزين زين كابتن أشهر الحرمين زي أحاديث زي صحيح زبنا برواية البخاري أننا مالتيو فضل شهر المحرم انت دائنا أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم لهم زبلت الصيام بشهر محرم دصوميو لهم عليه الصلاة والسلام كل أوارح كم تزبلنا نيربيو لكن رب العالمين نزيئة شهر الله تباهي لازلا عبيت بلسات كم زلوا مالتي إذن شهر المحرم هو شهر معظم عند الله رب سبحانه وتعالى كبرت زلوئي وبودي السنة الهجرية بعد ما نجمر بمحرم لنا نجمر محرم سفر في القاعدة ذو الحجة لنا ما بقى سيتنا يتن أوارح موصريت محرم يا أفضل صيام بعد رمضان دمان تزبلت الصيام دمان أفضل محرم زيادة وميو فيه يوم عاشوراء يوم عاشوراء دماني أبزا شهر الله المحرم دماني تركب إذا عاشوراء دماني الذي نجى فيه موسى عليه السلام وهلك فرعون رب العالمين سيدنا موسى أدحينه لفرعون دماني ذهلق له معلتي أمالتي عاشوراء هو اليوم العاشر من شهر الله المحرم مبل عسريت حجي المحرم لما معلتي شدشت لنا دحري 4 معلتي تعسريت معلتي نساءتا زبلت صيام زلوا وهو يوم له شأن عظيم عبي قداي زترخبوا الليو أبسلمنا وهو يوم له شأن عظيم في الإسلام أبسلمنا عبي درجة إزلو وقد كان معروفا حتى في الجاهلية حتى بزي جاهلية كي ترفون في الاتياني رمالتي فكانت قريش تصومه قريشون كي ترفوا يصامون يرب وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه في مكة أما كان النبي عليه الصلاة والسلام يصاموا أيام يرب ثم لما هاجر إلى المدينة أنا بمدينة والمسموت دماني رأى اليهود تصومه يهود ما تصوموا ونيرو فسأل عن ذلك نعم تدأ تصوموا لهم سخم كمسبولهم نحن دأني موسى زدحان له معالت ديو إلهم تمتئة برواية البخاري ومسلم دلو قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة نعم مدينة النبي عليه الصلاة والسلام مزيوم فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء كتصوموا أمم فقال ما هذا انتهي دعي تصوموا مسولهم قالوا هذا يوم صالح زيادة يعني صالح زخونت مرست زخونت معلت انديا هذا يوم نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم الله سبحانه وتعالى كابتيت ألائهم زدحان اللهم معلتي مسولو فسامه موسى وين تصومني روميلهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم فنحن أحق بموسى منكم موسى داني كاباكم من العلي نحنا ندينا نختلو عيزود مزه نسخاتكم بشيم دا أنبري نحنا لكن بتكبار نختلو ناي موسى نحنا إنا إلهم فصامه وأمر بصيامه النبي عليه الصلاة والسلام يصوموا نيرو ونخن صوم دماني عزيزهم كان يصومه قبل أن يفرض رمضان قدم رمضان فرد خيكون خلو إذا مع التزيء النبي عليه الصلاة والسلام يتصوموا نيرو فلما فرض رمضان فرد مسكونجن قال من شاء صامه ومن شاء تركه ددلي يصوم زدلي دماني يفطر إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إذن ابن حجر تايبلو فيه دلالة على تأكيد صيام عاشوراء إذا عاشوراء زي أمسني زيادة مرقاقتي ويدماني مؤكد مخانو وارتباطه بشكر نعمة الله بنجاة المؤمنين وهلاك الكافرين كومو دماني تتحازت قدا يا ذا صيام زياء شكر مسقانا نيرب زلواء نتهم مؤمنين رب العالمين زدحان اللهم نتهم كافرين دماني زهلق اللهم مع التئام طبعا النبي عليه الصلاة والسلام بزعبا ذا صيام يوم عاشوراء إذا حجب قدامت وعلد الله مالتي عاشوراء بزعبا الكتاب أحتسب على الله أن يكفر السنة التي
قبله لهم رب العالمين نيزا حالفة عامت تغفر لنا تسفى أقبر لهم وهذا محقق وهذا فضل عظيم يدل على مكانة هذا اليوم إذن انتهي زرد أنا إذا معلت زيئة مرست مخانا ومنة الله على عباده بالتكفير بصيامه عن ذنوب سنة كاملة بذا حنت معلت تتصوماس نيزا حالفة زنبرك ذنب رب العالمين يغفر لك وهذه الذنوب الصغائر بالعلماء ولكن فضل الله واسع انبأر بزعبا صيام أملكتهم علماء صيام عاشوراء احتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله إلى النبي عليه الصلاة والسلام كميتي أقبابنا صيامه نبينا دي تتصوما بالنسلاس ولا دوسخالو نزبل علماء كاباتهم ابن القيم 3 درجات ناي صيام له يقول زي علماء زبولوا أنا رسول عليه الصلاة والسلام تحديث تسمعنان كالإيت حديث دمانخ متصنع علماء انتايلهم أكملها تملو صيام سني تبلت أيبلو صيام 9 والعاشر والحادي 11 قدمت عاشوراء دلا اجيك أدام توعلا لا قدمي أدلا جمعة بدحري أدلا سنبت يعني قدمي أن بدحري أن دلو 3 معال تجير 5 عاشوراء كتصوم كل خازي أعلى المراتب تبلت يبلو أكملها أن يصوم 3 أيام 9 والعاشر والحادي 11 لهم المرتبة الثانية تاب خالئة درجة دماني صيام 9 والعاشر تاشعيت عسريت 10 يتغندي تاشعيت دمان توسخلا زي أدما تابع مرتبة الثانية يقولوا مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام لئن بقيت إلى قابل لأصومن 9 لهم برواية مسلم على النازي انت دا ربي عد مهيبوني ندمت زلوس تاشعيت خاف أومي إلهم مع 10 إلهم علماء في السروة تاشعيت 10 كتصومي سلزبولو تاشعيت ختوسخلان كلخا إذا تازبلت أتيا خلافا لليهود قال النووي صيام 9 مع 10 مستحب مخالفة لليهود يهود 10 سلزموا ممكن لو يصوموا نخونوا لكن كمتي اقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام تاشعيت 10 كتصوم كلخا تزبلت مالتي المرتبة الثالثة تحت الدرجات ماني صيام 10 وحده تا صيام ناي عاشوراء نعاد رح تصوم مالتي وهذا جائز لكنه أدنى المراتب زون فقدي 10 تطرح عند نعاية تصوم تيلون سجم يقولون ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية أب فتاوى الكبرى أبو انتايلهم إفراد عاشوراء بالصيام مكروه نبينا غير كهتصومات صلي عند بعض العلماء قال علماءكم إله ولا ينهى عنه صراحة لكن نبينا خي تصوم الكاي تدخل كلوني خان حدث لكنه خلاف الأفضل تزبلت أنا أي ترفلهم بري نبينا وانت تصيمواس جائز وإله طيب صيامنا عاشوراء مستحب مؤكد فوتو زخونه مستحابي وليس فردا طبعا فرد قديتا أيضا حديث عائشة رضي الله عنها أب حديث الصحيح في البخاري ومسلم تايب لا كان يوم عاشوراء تصومه قريش ذا عاشوراء قريشون يصومون في الجاهلية وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه النبي عليه الصلاة والسلام يصومون فلما قدم المدينة مدينة مسكودوغن سامه وأمر بصيامه يصوموا ونيرهم عزيزهم يومين بصيام لهم فلما فرض رمضان أبقال أي عامة هجرية تعزيزهم فلما فرض رمضان فرد مسكونوغن من شاء صامه ومن شاء تركه زدلي يصوموا زدلي دما يقدفوا فرد خمدي يكون حبرنا لهم هو سنة مستحبة وليس بواجب بالإجماع نعم طيب حجي علماء كابتي ذكروه انت دعا إذا وافق عاشوراء يوم الجمعة قات أمخوينه أب جمعة انت دعا وعلا خاني ويا قات أمخوينه بقدام انت دعا وعلا أهم شيء أبتا جمعة مالتي أما صيام نايو قدام تحديث دوزه علماء
ضعيف يوم دبلو بين خطهم يبل كان زبل وإن كان قال يوم دماني مكروه يبلو على كل انت نقاش عم انتهى لنا علماء يوم الجمعة انت الأوعي له هل يجوز صيامه إفراد بيوم الجمعة الجمعة راح أب عاشوراء سلزو على تلك نبينا قدمي بدحري أدي بالله جمعة مو جمعة معك تصومي فقدو نزبل نعم يجوز له فيجوز صيامه ما دام بقصد صيام عاشوراء عاشوراء إلو إذا أنبر تصوم دلو لا للجمعة وحدها فليا بالك الجمعة نبينا تصوم أي فقدني ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حنت خابتنا نستم صيما جمعة بيوما تمالدو صيم كنيركي لما أي صومكن صباح كتصوم دخي أي صومكن بلي أفطر نبينا جمعة أي تصوم من يا إلما لكن سبب زلو انت داخوينو مخنيات يوم عاشوراء يكون ويدماني يوم عرفة يكون كم زخو مص كله جن نبينا انت دا صيم كا فهم يبل كان مالتي ابن حجر فتح الباري رحمة الله عليه ولا يكره كراهه يقولون إفراده إذا وافق عادة أو مناسبة كعاشوراء أو عرفة كم عاشوراء عرفة تدقات مسني سجم يقولون يقولوا فتح الباري جلد الرابع لهم علماء يذكروا مالتهم إذن إذا كبهال زخخار دليل مالتي لكن عادة تنبيهون أجد استحابريتاوي ليس من السنة الاحتفال بيوم عاشوراء يوم عاشوراء تباهلوا كل مجبي ويكمعد تقبروا نقرات أب إسلام أب شرعي بمرتعز تدقفه يبلنا ولا إظهار من مظاهر الحزن حسين وحسن زموتوا اللي إلكا حزن تقبروا اللون وأب إسلامنا يبلنا كل زئتات كاب رسول عليه الصلاة والسلام زدت محالة لفئب كل بزيد ما أنت خير الهادي دماني هو اتباع النبي صلى الله عليه وسلم فإن خير الهادي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل دماني تتسأل انتي تتباهلو رسول زي قبور وقت قبر كلها مالتي نعم كالي كابتي دروس وعبر أبزي ناي شهر ني عاشوراء كابتي عبي تنتاني ويدماني عبي عبرة تمهرتي نوسدلو قصة فرعون يو وهلاك الظالمين كل جزء عمات زفنا تعبت زلو وسب نجزي دامبري مجرشو خاتمه حماق يزخون ظالم تقينو تكبر زلو مالتي ولذلك إذا يوم عاشوراء يوم نصر وتمكين للمؤمنين ويوم هلاك للمتجبرين تمع فيات زخون دماني نايت رفقات مقانا ربنا عز وجل بتكبارنا كمؤمنين أرئيهم فيه نجى الله سبحانه وتعالى موسى سيدنا موسى رب العالمين أدحنهم وأغرق فرعون وجنوده فرعون مستم مسراوي تدماني أبحري أبو هاريقوم مالتهم فكان هذا الحدث العظيم سببا في شكر الله بالصيام كل جزء شكر لربنا سبحانه وتعالى تمسكنه لدماني بتكباري مالتي وفرعون عبيو تعبيت حزوه لسيدنا موسى منبي من الأنبياء أولي العزم كلم الله بزح معجزة نرأيه من كله زي بهالمعجزة نحن انتهي مثلنا رب العالمين قال معجزات تزري يوم سني ما آمنوا دوت بالله سيكون انت سبب نعم معجزانتهم أهل الإيمان مليسوا قد يبلهم قالون رب خير دليلهم يأمنوا يوم وإلا كبد عبيد وأنا معجزة سيدنا موسى أب إيدهم ترأيو لكن نتحقي باطل كم باطل غيرهم ريومو وقاداء سيدنا موسى كمتين سيدنا محمد صلاتهم كقتلهم زهاقونو سيدنا موسى وين كقتلهم فتينو وربنا عز وجل وين توم سراويتنا فرعون كلاتهم قالوا زبهال كلاتهم مزيئهم سيدنا موسى مستوم زآمونو هاديمهم كيدهم أبقدميهم دماني بحر قاطيبو بدحري ترى أخادماني فرعون مستوم صلات وربنا عز وجل زيادة معجزة دماني فأوحينا إلى موسى أن يضرب بعصاك البحر
نتي أبتي بحري سبب جبري لهم رب العالمين تابترخابو دربيا تباهي لما أبو مسور وروا فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم تيم بحري قليل له خيدو لك كم جوبو خينو تطويلو أبتي وشت بحري دماني مريت كوينو له سيدنا موسى مستهم سعبتهم دحينهم بالتهم وأنجينا موسى ومن معه أجمعين إلى ربنا عز وجل ثم أغرقنا الآخرين نتم تريفهم زنبورو سألات لكن أبقى أترفوهم ربنا عز وجل إذن نجاة المؤمنين بنصر الله هذا من أعظم ما نتعلمه من يوم عاشوراء وأن الله ينصر عباده رب العالمين سنتم عبادنا نتم مؤمنين نتم واحدين ولو بعد حين ولا كو جزية من الباش نويح كوين تترأيهم دك سبات تنصر لكن قادم هو وكان حقا علينا نصر المؤمنين له ربنا عز وجل ولذلك سيدنا موسى عندما دخلوا تبحري مصر آيو رب العالمين عزيزهم سلدوتو يا موسى إلهم مسأم زنبورو إنا لمدركون زم صلاتنا سني كركبنا ام زبحر زد ما بقلمنا لو تايكن كوننا ندابولو سيدنا موسى كلا إن معي ربي سيهدين رب العالمين من قدك قبر لنا عزيزنا بناتو تئزاز الدينا متينا خلاص إلهم عبي توكل واليقين والتوكل ناب ربي عبي يقين توكل ناب ربي نقبر كم زلنا درسي إزمالتي نعم أنا ربكم الأعلى زبل زنبرة أبو الدنيا أنا ربكم زبولو كابتم زقصرو حدا كابتم فرعوني لكن أبتا بحري أبتا نمجرش خبتصح كله كأمن دليو لكن ربنا عز وجل عبرة نفخونوين الجسد ناتو أبو تدترف نيرو أبي يخيدو كم رب سلزو قصروز نبرو ربنا ما نتجسد ناتو نتأكل ناتو قم دوزنجيرو فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى عبي عبرة يعني تمرت وصدر لي مالتي ولذلك ربنا عز وجل تايلو فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية عبرانتهم بدحري خاز موجو مرتمن تفخون اتأكالاتك كندحو لإنايلو رب العالمين مسوحاتهم تبحري مليسات فئاتهم أنسافيفو وزي مالتيو نجى الله بدنه ليكون عبرة لكل من تسول له نفسه العلو والطغيان إلهم ابن كثير أب تفسيرناتهم كل تعبيد أب نفسه زموت أزخونه تكبر زلوه إزي نهاية نايتهم متكبرين زبل عبي عبرة عبي مستنتنو زلوه يقولوا مالتهم طبعا أما جرشا ودسب أب قرقرة روحو أب روحو أب قرورو مسبزحت سبات كريو وزي كولو مسترآي شعون تدعامينو تقمي يقولون وإلا نسو أبتا بحري كأتو تطلق كله نامج الرشا آمنتو أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل تم بني إسرائيل رب الله إلهم دا عملوا لزنبورو بو آمين اللخو إلو وأنا من المسلمين وين إلو تزاربو مالتي ربنا عز وجل ملسنتهبو الآن حجدو كوينو الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين الميو كندي معسيا كابتم مفسدين كندي فساد بالشولنا زقورو زنبورو نيركا حجي آمنت تبلان لها تباهلو وهذا يدل على أن التوبة لا تنفع بعد حضور الموت موت مصر آخر توبة مبال تقم خمزي يقولوا ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرقر له نايباريا توبة رب العالمين يقبلوا ليه ما لم يغرقر راح تاتنفاسناتو أبقرورو انت دا أدي بزيحا ما أبقرورو تبزيحا شعوب تقوز اللو ديري ونسفير إيالو أبزا قزيزيا تقميه بالله مالتيو نعم هم من كابزي ناي سيدنا موسى وفرعون
تمرتن وسدون تاي الصراع بين الحق والباطل كل جزء أمونكو حقن أمونكو نايتفقاتن كل جزء تاي دلو صراع علو دي ترف قالسي علو مالتي قديم دنبري ومستمر يدماني فقط اللي دمان فموسى عليه السلام هو رمز للثبات والصبر والصدق مع الله حدا عابي آبنت يوم سيدنا موسى قد ناي مبال صبر ناي مقبار وصادق مع الله مسرب دمان حق إن يحطون تمدلت حق إن أنت دأخوين كام مسرب سبحانه وتعالى رب العالمين وين كل جزي ناصر الحق ينتم حق زحازو رب العالمين يعوتهم كموين الشكر كابز الصيام زيني عاشوراء انتاي نردا شكر نرب ختمسجن كلا خاسني بالطاعة ايو نرب بممئزاز دا أنبري بالمظاهر دنس بار نجر جيركا ويدماني بأخيباتات جيركا يكونن شكر دقلز شكر نيربي بتكباري دخول شكر النبي صلى الله عليه وسلم ربه على هذا النصر بصيام هذا اليوم شكر بمنتاي ترقاقيسو بالصوم فكانت سنة صيام عاشوراء لا احتفالا ولا نياحا ولا طقوسا كالي هو تبلولو ويدمان حزن تقبرلو أيكونن سيداني بل عبادة خالصة لله لله إلكا نابرب زك أراربك عبادة تحتنا زمزالك بوغيرك أخان ربي تمسقونه بتكباريو إذن الشكر يترجم بالأفعال لا الأقوال شكرنا يا ربي بتكبار دا أنبري بقالات هيكون كان زقلز مالتي وكافتي أب عاشوراء فولي دك سبات كم عيد جيروم حلاوة ديد وزعوه وإظهار الفرح زقبروه زي كل زي ويد ما قال كابتن فرق وفؤاد دلو دمان حزن معلت زقبروه زي كل زي لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا الصيام كاب رسول زحال زمستنا كاب رسول زتم حلال فلنا انتايو انت دايلك صيام ترحي كالي زقبر أب عاشوراء يلن مالتيو نعم إذي نلوك معلتي أبسي يكلنا إن شاء الله ناي صيام ناي عاشوراء يكون كمون دروس أبسي ناي شهر الله المحرم وزح سفيح سفن ودايو إذي سمعنا يزلنا رب سبحانه وتعالى بتتكمت قبرنا عند لقمانكو وأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم على نبينا محمد